شاشة واقع بيها مي. شوفوا شلون الحالة صايرة مالتها، انها خطوط هاي الجهة اليمنى اللي واقع بيها المي. راح نفتحها ونجي على جهاز الكوفات نصلحها. هنا نلاحظ هو مكان الحرق هي تبعه صاير حبزبوز، فهذا هو الكوفر راح نبدله بالبداية ونشيك النتيجة. هي هاي الشاشة عندنا حاليا تمام، اشتغلت لوس. هذا مكان الكوف اللي بدلناه تمام. هسه رجعت، يلا يلا اخوي تمام.